السلام عليكم، اهلا بكم في قناة اكلة بسيطة. النهاردة هنقدم الكشري المصراوي. الكشري المصراوي دوت اكلة مصرية قديمة. المصريين برعوا في عمايلها. هحط كل المكونات مع بعضها كلها على النار مرة واحدة علشان مش هياخد منك وقت. حطيت العدس على النار، واحط الكبدة وحطيت لها الدقة بتاعتها وهسويها على النار، واحط لها حبة زيت واسيبها تستوي. وبعدين هحضر المية بتاعت المكرونة واحطها على النار. مية بتغلي، احط فيها حبة ملح وحبة زيت واسيب المكرونة تستوي على النار. انا بخلي البصلة بعملها قبل الرز عشان باخد الرز يا جماعة، اخد الزيت بتاعت البصل، اعمل منه الرز واحط شوية منه على المكرونة. المكرونة هنا استوت اهي، وانا هشطفها بحبة مية واركنها على جنب. وهجهز البصل، هقطعه على قد ما اقدر، اقطعه طرنشات صغيرة بحيث ان هي تكون يعني قد بعضيها. وهحط على البصل حبة ملح صغيرين جدا، وحطيت معلقة دقيق ومعلقتين نشا، وهقلبهم في بعض واسويهم على النار في حبة زيت. هحط البصل يا جماعة كأني بحمر بطاطس. اطلع البصل يا جماعة على مناديل ورق، على ورقة بيضة نضيفة كده. واخدت حبة من الزيت يا جماعة، خلصت كده تحمير البصل، خدت حبة من الزيت حطيتهم على المكرونة، وخدت حبة كمان هحطهم على الصلصة بتاعة الكشري الحمرا دي. وحمرت الشعرية في بقية زيت البصلة عشان تاخد طعم البصل كده ويبقى طعمها جميل. وحطيت المية اللي انا سلقت فيها العدس، هزودها هسقي بيها الرز اهو. بسم الله ما شاء الله، يبقى طعم جميل ان شاء الله يعني. وهزود لها حبة مية كمان لان المية دي ما كفتش، هزود لها حبة مية كمان واحط لها حبة ملح واظبط الرز. يعني انا كنت هعمل الرز في المقلاية الصغيرة دي، بس لقيتها صغيرة عليها، جيت نقلها في الحلة. وهجيب اعمل هنا دلوقتي اعمل الصلصة بتاعة الكشري. جبت دقة التوم حراقة يا جماعة ديت في الشطة اللي انا عاملاها معاكم. دقة التوم وهحمرها في حبة الزيت، الزيت دوت مكان البصل برضك. هحمرها في حبة الزيت وبعدين احط عليها الطماطم ديت من التفريزات اللي انا كنت عاملاها يا جماعة. بنزلها على الفيديو ان شاء الله، هبقى انزله. حطيت الطماطم وهقلبها واسيبها تتسبك شوية يعني مع الثوم والبصل. وهظبط لها التوابل بتاعتها اهي. بسم الله ما شاء الله يا جماعة، لو وصلتوا لحد هنا في الفيديو ما تنسوش تعملوا لي اشتراك واعجاب بالقناة. هعمل الدقة الثوم. حطيت كوباية صغيرة مية وحطيت قدها خل، وهحط لها دقة ثوم، وهحط لها هريسة شطة، وهحط لها ليمونة. قلبت كل المحتويات دي كويس يا جماعة. وبعدين جبت القمع وحطيتها في ازازة عشان تبقى ايه زي المحلات كده، وخرمت الازازة كده من فوق عشان تبقى نحط منها سهلة. هنا بقى هعمل حاجة مشطشطة كده. حطيت معلقتين شطة وحمرتهم في حبة زيت شوية صغيرين، وحطيت معاهم هريسة شطة وهقلبهم. ده بقى ايه، حاجة مولعة كده تخلي الكشري يروح في حتة تانية خالص يعني. واخدت حبة صلصة من الطماطم اللي انا عاملاها بتاعت صلصة الكشري دي، وهحطها فوقها. دوت للناس اللي بتحب يا جماعة الكشري حراق. دي معلقة واحدة من دي يعني يدوق، يعني تخلي الكشري راح في حتة تانية خالص. بس اهم حاجة تحمري الشطة بقى كويس في حبة الزيت دي، تلاقي محدش طايق يقعد في الشقة ساعتها يعني. جماعة على فكرة كمية المكرونة وكمية الرز والشعرية انت اللي بتتحكمي فيهم. الكمية اللي انت عاوزاها يعني تعملي. يعني هنا عاملة كيلو مكرونة وربع كيلو رز وربع كيلو شعرية،
ويعني ربع كيلو حبة كده عدس بجبة. حطيت عليها الصلصة هون وهسيبها تغلي غلوة وبس، مش هعمل فيها حاجة تانية. هنا خلصت الكبدة كانت خلصت، حطيت عليها حبة كمون وحبة كزبرة وسبتها على جنب. وبرضك انتي برضك تدوقي الاكل بتاعك تشوفيه محتاج حاجة ولا لا، يعني تزوديها له. اهو كده انا كده الحاجة تعتبر قربت تخلص يعني خلاص. اهو كده كل حاجة كده استوت. هنقلب الحاجة بس ونظبطها، يعني لو ناقصه حاجه، لو ناقصه ملح، لو ناقصه كده. برضك لازم تدوقي حاجتك علشان تبقى مظبوط. انا زودت برضك حبه فلفل اسمر، حطيتهم على الدق حبه صغيرين يا جماعه. ما بحبش طعم الحاجه يروح، يعني انا بعمل كشري يبقى لازم احس بطعم المكرونه واحس بطعم العدس والصلصه والحاجات دي، ما اضغش عليهم بالتوابل كده. اهو الحاجات دي كلها جاهزه. والله يا جماعه ما اخدوا مني يعني ساعه، ما اخدوش يعني اقل من ساعه. كل الحاجه كانت محطوطه على النار مره واحده، ما تاخدش منك وقت. هي بس المواعين اللي بتبقى كتيره تقعدي بقى تغسلي مواعين بعديها ياما يعني. هنا هنعمل بقى زي المحلات ما بتحط كده ونخلي حاجتنا شكلها جميل كده علشان العين بتاكل قبل البق يا جماعه. حطيت المكرونه الاول زي المحلات كده، وبعدين هحط بعديها الرز اهو. واساوي الاكل بتاعي كده وانا بقدمه لعيالي، يعني لازم الاكل يبقى شكله جميل كده. اساوي الاكل بتاعي واخلي بعد كده هحط عليه العدس بجبه. انا عندي مثلا في ابني ما بياكلش الكشري بالعدس بجبه، فبعمل له طبق لوحده، بس بضحك عليه بحط حبه عدس بجبه في الرز ما بيبقاش باين. بعدين احط الصلصه هي بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. حاجات جميله كده تفتح النفس يا جماعه. نحاول نخلي حاجتنا حلوه كده علشان ده احنا بنتحايل على اولادنا ياكلوا، يعني ربنا يا ربي يخليهم لنا. اهو بسم الله ما شاء الله. وده اول طبق. الكبده يا جماعه اختياري. في ناس ما بتحبش تحط كبده، يتاكل ساده كده عادي. وفي ناس بتعمله باللحمه المفرومه اللي هي المعصجه، بتعصج اللحمه وتحطها فوق الكشري كده عادي. وده يا جماعه كان غدانا النهارده، كشري المصراوي بالطريقه المصريه. كشري المصراوي بتاعنا بتاع المصريين جميل بسم الله ما شاء الله، بالدقه والشطه الحراقه ديت. دقه الشطه الحراقه بالصلصه دي اللي عاوز يزود منها بقى يزود، مرضتش احط انا، كل واحد يحط براحته. والدقه الرهيبه دي الجميله دي اللي بتروح بالكشري في مكان تاني خالص وتخليه جميل. واسيبكم مع اكله الكشري الجميله دي، واشوفكم ان شاء الله في اكله بسيطه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.